En direct من le site. On remercie كاع les membres اللي جاو، يقدروا جا يعطيه الصحة، واللي ما جاش مرة أخرى إن شاء الله. هذه هي.